نتعاطفوا وننفعلوا، ثم من بعد ربما نقيم هذا الانفعال ان كان انفعال جيد او غير جيد. يعني نحاولوا نلتزموا الحياد surtout في اللايفات، واحنا في صناعة محتوى نخير دائما انه تكون فعلا صناعه، اي انه الموضوع كما توا مثلا انتم خارجين للمدينة وخارجين لسوسه باش نجم مجموعة فيكم تقرر انه مثلا تاخذ سوسة by night تكاو في الليل، يعني مش تخرج كان في الليل. فما يقرر يقول باش نخرج بوجعفر حر، فما شكون يقول باش نخرج جردة بوجعفر، فما اللي يقول باش نخرج للمدينه، فما يقول جزء من المدينه، المقاهي، الاسواق، كلها معناها فيها من الثراء، فهمتني؟ الربع، الرباط، الفريق، القرطاوي مثلا، سوق معناها.